بعد إذ هديتنا هب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. مع المحاضرة الخامسة في مساق مشكلات سلوكية. هنتكلم عن مشكلات الجنين وهو في بطن أمه، وهناخد اليوم مشكلة جديدة وهي مشكلة إيش؟ تعارض الأم لإشاعة إكس. إشاعة إكس. قلنا إحنا ماذا تعرفي عن تعرض الأم لإشاعة إكس؟ ماذا تعرفي؟ فكري، زاوجي، يلا فكري، زاوجي، شاركي. حولي البنات يا أستاذ، وقفي قولي. فكري، زاوجي، فكري، زاوجي، اقرأي من الكتاب، ناقشي، هذا مهم جدا. يلا مين بدها تتكلم؟ مين بدها تتكلم؟ تعرض الأم لإشاعة. إشاعة احنا تكلمنا إنه تفضلي. إن تعرض الأم لإشاعة إكس أو غيرها من الإشاعات بنسبة كبيرة قد تكون مؤثرة على الجنين وبنسبة الوفاة وغيرها، لكن إن تعرضت لإشاعة قليلة فتؤدي إلى مشاكل الجنين، منها اللي هو شديد اضطرابات شديدة في الجهاز العصبي أو في اضطرابات شديدة في العصب المركزي. هذه كثيرة ولا قليلة؟ لا، إذا تعرضت لقليلة ممكن في تخلف عقلي. يؤدي إلى طفرات عند الجنين. ايش المعيار الكثيرة ولا قليلة؟ في نسب. فيش إلها يا دكتور معيار، يعني كلها سواء كانت قليلة أو كثيرة كلها بتأثر يعني مرقت من قدام غرفة الإشاعة. مش هذه تأثير ضعيف. تأثير ضعيف. امرأة دخلت ابنها وطلعت تذكرت انها حامل. تأثير ضعيف. لكن لا نحبذها. وين في أشعة بدنا نبتعد، لأن الأشعة تؤدي إلى مخاطر. من هذه المخاطر واحد تخلف عقلي، تؤدي إلى تخلف العقل. اثنين اضطراب في النمو الجسمي، تشوهات في الجسم ممكن يؤدي. انت معي؟ وممكن كانت كمية كبيرة في الأشهر الأولى من الحمل تؤدي إلى الإجهاض، تؤدي إلى قتل الجنين. أنا مع يعني يوم تبدأ مقتول أخف للأم وللأب وللمجتمع من ينزل مشوه. أخف. يعني بيرضوا يجوا معاك ولا في بينهم مش النفوس الحاجة الله يبعد عنا وعنكم. طيب. واحد قد يكون من الضروريات العلاجية أثناء الحمل تعرض الأم الحامل لإشعة الراديو أو أشعة إكس، على أن هذا التعرض بكميات قليلة من الإشعاع لا يؤثر كثيرا على الجنين، ولكن الجرعات الكبيرة من هذه الأشعة قد تكون مؤذية إلى الإجهاض، إلى وفاة الجنين. وأنا تكلمت لكم قلت لكم الطبيب المختص لا يقبل المرأة الحامل أن تصور. طب ست حامل منكسرة إيش بدنا نعمل؟ نجبرها بدون أشعة بديلة، بدون ما نعرف كيف بدنا نجبرها؟ أشعة بديلة زي الأشعة في عندي جهاز من الرصاص يوضع على يوضع على ايش؟ بطن الحامل حتى تبقى كمية الجنين قليلة، كمية الاشعاع قليلة. هذا الأصل هيك يكون. احنا انتم بتعرفوا احنا فقراء. ايش تطور؟ فقراء في الطب وفقراء في الأدوات. الله يكون بالعون. في مجموعة من الأمهات تم علاجهم أثناء الحمل باستخدام الأشعة. كانت النتيجة أمهات لا بد لا يدخلوا الأشعة
كانت النتيجة أن ثلث أطفال لهن يعني عدد النساء اللي دخلوا 75 امرأة، الثلث حوالي 25 بدأت عليهم مظاهر التخلف ايش؟ ايوه، اضطراب النمو الجسمي، مشاكل في النمو. 3 عنده تشوهات، ما في صبايا مفتوح، رحت اعطيناكم فرصه اتاخرت. طيب. كما ظهرت على 20 منهم اعراض اضطراب شديد في الجهاز العصبي المركزي. ايش يعني العصب المركزي؟ يمكن يؤدي الى شلل، شلل عصبي او مشاكل في الدماغ. لا، الجهاز العصبي المركزي هو الدماغ والنخاع الشوكي، هاي الاثنين. هل في خلل او هل في؟ الاول تخلف عقلي، والثاني شلل. على كيف؟ قد ظهرت على 20 منهن اعراض اضطراب شديد في الجهاز العصبي المركزي. من بين هؤلاء ال 75 16 طفل ظهرت عليهم حالات ايش؟ التخلف العقلي، حالات التخلف العقلي المغولية، ظهرت عليهم مظاهر مغولية. وايش المغولية؟ مغولي، طفل مغولي، حجم رأسه صغير بدرجة ملحوظة، طلع كيف؟ وجسمه عالي. إذا حجم الرأس الصغير هذا مخه حيكون صغير، مخه حيكون صغير جدا. كما 8 من هذول ال 75 نزلوا مشوهين، مصابين بالعمى، مصابين بالعمى. إذا تعرض الأم للإشعة إكس أو إشعة الراديو أو الفوق الحمراء تؤدي إلى خطورة على جنين الأم، على الجنين. هناخد مشكلة جديدة وهي مشكلة عمر الأم أثناء الحمل. عمر الأم أثناء الحمل. ماذا تعرفين عن مشكلة عمر الأم أثناء الحمل؟ طيب، كل ما كانت البنت صغيرة كثير غلط، وكل ما كانت كبيرة كثير غلط، بيأثر على الجنين. أفضل حاجة الوسط. الوسط. بنت زمان كانوا يتجوزوا من 9 سنوات. 9 زمان كانوا من 9 كمان في المناطق الحارة. ايش 9 سنوات؟ 14 سنة. ايش 14 سنة؟ كانت تحمل من 14 وتحمل من 12 تحمل من 13. شوفي الحمل هذا جسم ضعيف، جسم ضعيف، تاخذي منه تقطعي منه جنين. الأمر ليس بالبسيط، ليس بالبسيط، حيأثر. ست كبيرة في السن صار عمرها 40 سنة 45 سنة كانت تنقطع عنها أو عليها الدورة الشهرية. برضو في مشكلة، برضو ايش في مشكلة هيكون على الجنين. لسه لما تحمل وهي صغيرة أقل خطورة منها وهي كبيرة. هي كبيرة ممكن يجي لها ضغط حمل، سكر حمل، زلال حمل، مظبوط ولا لا؟ ممكن يجي لها مشاكل، أمراض الحمل. هيأثر على الأم، هيأثر على الأم. 2 سبحان الله البيئة، بيئة رحم الأم بيئة جميلة. عندي بيئة ايش اقعد اتكلم لا افهم ايش بقصده. اذا انا بدي افهم انه افضل حمل متوسط عمر البنت كم؟ 25 من 25 الى 29 من 25 هذه اقوى
مرحلة إنجابية للست. طب يا دكتور، طب 24 و20 ممتازة ممتازة. يعني أنا بحمل 100 كيلو، كانت أكثر فترة أحمل فيها أكبر مرحلة لل 100 كيلو بعمر كيت لكن كنت أحمل أنا قليل، كنت أحمل 90 كيلو 80 كيلو 70 كيلو، كنت أحملهم كمتدرب في الحديد أو في الأثقال أو في ألعاب القوى. لكن كانت أفضل مرحلة لإبراز قدراتي العضلية هي ما بين سن مثلا كيت لكن أفضل مرحلة للحمل للست الحامل من 25 ل 29. هذه أقوى مرحلة، يعني يبقى عندها نشاط، يبقى عندها قوة بدنية، قوة نفسية، قوة إنجابية، تكتمل النمو، تكتمل القدرات. هذا هي. طب احنا طب يا دكتور، احنا الستات عندنا أقوى مرحلة في من 18 ل 24. اشمعنى 24؟ حسب البيئة. ليش معنى ايش بتقولي 24؟ لا يعني اقصد انا لما تخلص بنتنا الجامعه تدخل 18 مضبوط، انا 18 تدخل الجامعه، خلص 21 بتخلص 21 22 بتقعد بدها تروح تتوظف، تقعد تطارد اليوم بدنا نجوزك يا بنتي، لا بديش يما بديش يابا بدري يابا بديش يما، تقعد سنه سنتين مضبوط، بتلاقيش وظيفه بدها قد ايش؟ تتجوز. لا احلى ما بالامر انه بنتي بتقول لي يابا خلصت الاولى الحمد لله على الدفعه، ممكن تعرفوها دانيا. بدهاش تكمل دراسات عليا، قلت لها انطمري واسكت كملي عند عريسك ان شاء الله. مش احسن لها؟ احسن لها. بديش عندك بنت في خراسي بتقولي انا الاولى بدي واحد الاول، وعندك بتصير دراسه عليا بدك واحد دراسه عليا، بروح القطار ابو فوتار يا محمود. اهلا وسهلا. بروح القطار وبروح. انتبهنا من الباقي. طب انتوا صبايا. شكرا لك. انتوا ما بتعرفوش تتباعد انت يم الجوال ولا قمتيه من ايدك. لا والله بصور الكتاب. انتوا شباب مسجلين عندي، شباب الاجر التنين مسجلين زياره. هذه الزياره لازم تستاذنوا اهل المزور تستاذنوا المزور. كلامي صح ولا لا؟ طيب انا اتمنى عليكم يا شباب، اهلا وسهلا بكم، برحب فيكم وقلت اهلا وسهلا بكم، لكن كمان مره زيارات المحاضره المختلطه في الجزء. معي كلام صح كلام ولا مش صح؟ اهلا وسهلا بيهم، برحبت بعد ما رحبت فيهم، ولو عندي قهوه بقدمها ضيافه. ولادي ليس كل اخلاق الشباب والشابات لكن افضل. طيب إذا على الرغم من أن التقدم في الطب قد قلل من خطورة عمليات الحمل والوضع بالنسبة للأم وبالنسبة للجنين بصفة عامة، قدم الطب علمت إنه واحدة عمرها 65 سنة زرعت وليدا، عملوا لها مقابلة، قالت أنا أسعد لحظات حياتي. يبدو الست عطشانة، أجنبية مش عربية، ومعها مصاري ومحوشة عندها دكة زي ما بيقولوا، تفتقر الوليد، راحت ضحت وزرعت. البيئة الرحمية استوعبت. في ست، أنا بذكر ست
عجوز كانت تقول والله تعيب على كناينها مش عاجبها يعني مهارات الست مش غادرة تقيم بولدين وثلاثة، تقول والله لو بنفع أحبل وأولد هلقيت بحبل، وعندها كان 15 الله. لا هذه ميول واتجاهات. غيرة يا دكتور. ميول واتجاهات عندنا حناخدها. مش غيرة من لا مش غيرة. مش غيرة. أنا بعرف إنها ما كانتش قصدها الغيرة. ما كانتش قصدها الغيرة يا أستاذ بكر. كانت تقصد البنت اليوم حمل اليوم يا جماعة صعب. أنا بذكر أمهاتنا وجداتنا كانت تحمل، كانت الست لو أنت ما حضرتيش حدويت زمان تقول لك فلانة ولدت في الحصيدة، هي بتحصد ولدت تضع الولد وتمشي، ولدت في الحصيدة ولدت في الحصيدة، وهي مش شغل الحصيدة كان ياخذوهم صغار عشان فلسفة المجتمع. حاجة في المجتمع إلى البنت يتخلف عشان يشتغلوا مع الأسرة، أسرة عاملة عندهم أراضي، عندهم زراعة وفلاحة، فياخذوهم يخلفوا عشان ينجبوا وينتجوا. فكانت المرأة يعذبوا ياخذوا فراشهم واكلهم وشربهم على ايش؟ على الاراضي، يقعدوا يشتغلوا. فمن ضمن الشغل كانوا يبذروا القمح والشعير بدهم يحصدوا. وكانت المرأة الاب ياخذ يتضمن حقل يجيب الكل يشتغل عشان ياكل. فكانوا يقولوا فلانة ولدت في الحصيدة، دشرت ابنها وكفلته وكمل. فالمرأة الكبيرة إذا عابت على البنت الصغيرة ثقافتها بتختلف عن ثقافتها، حياتها بتختلف عن حياتها. ما كانوش يمرضوا كثير زي اليوم مرضوا اليوم. احنا قاعدين زي الحسون اللي في القفص. شو قال؟ تحركش وما تروحش. واجا النت خلينا قاعدين على السرير. ما تحركش بتاتا. في حركة وفي بذل جهد، في حرق للسكر. يوم تخنة وتخمة. امبارح كانت تاكل قد ما تاكل تحرق. اليوم البنت بتقيس اكلها بالمعيار. سندويش واحد تاكل شيء وابصر تاكل. ليه؟ لانه اختلفت مفاهيم اليوم يا محمود يا شباب عبد الجبار، اختلفت مفاهيم اليوم عن امس. إذا أنا لما أتكلم عن عمر الأم أفضل عمر وقت إيش؟ أقوى عمر. هذا أقوى يعتبروه يعني قوة المرأة الإنجابية، قوة المرأة الإنجابية في هذه المرحلة بتبقى قوية. هناك بعض الدراسات ما زالت تؤكد على أن نسبة الوفاة بين الأمهات والأطفال تزداد ارتفاعا إذا كان عمر الأم أقل من 3 وأكثر. يعني شافوا أكثر البنات يفقدن حياتهن يعني فدائيات الحمل. فدائيات إيش؟ الحمل. الأم اللي بتموت وهي حامل فهي شهيدة. والمبطون شهيد. حق النفساء شهيدة. والغريب شهيد. لكن شهيد هذا حكما وليس فعلا. يعني الشهيد لا نغسله. مظبوط ولا لا يغسل الشهيد. مظبوط. هذه تغسل. المبطون واحد مات مبطونا بطنه أو مهدوما وجت عليه حيطة ياخذ حكم الشهيد في الآخر إن شاء الله تعالى ربنا يغفره. ولكن أجر الشهيد بياخذ وليس حكم الشهيد. نفس المسألة النفساء، امرأة ماتت نفساء نفس المسألة. فبقول لي أكثر جبنا شفنا مين الفئة اللي ماتت
أثناء الحمل وجدناهم أكثر نسبة أقل من 23 وأكثر من 29. أكثر من 29. تشير هذه الدراسات إلى أن ارتفاع عمر الأم عن 25 سنة قد يؤدي إلى ارتفاع معدلات الولادة الميتة. 35 سنة عفوا، أكثر من 35 سنة الشباب، يعني المرأة فوق ال 35 37 ممكن يأثر عمرها على إيش؟ الحمل. هذا بدنا نفهمها جيدا. وفيات حول الولادة، ارتفاع معدلات الولادة غير الناضجة، يعني المرأة فوق ال 35 ممكن تقعدش جنين 9 أشهر في بطنها، تيجي ولادة مبكرة مثلا. يعني من ضلنا نطبق ونرعى حاملها لما تصير بعد 6 أشهر لقينا واسبوع لقينا الحمل في خطر، من ايش بنعمل؟ عمليه قيصريه لها ونطلع الجنين ونرعاه في الحضانه شهرين. كمان لما يصير عمره 9 أشهر او 3 أشهر بالحضانه بنرعاه في الحاضنات، ما فيش عندنا في غزه منهم، عشان يضل الوليد حيا حتى يكون ايش؟ حيا. طيب كذلك بالإضافة فإن الأمهات التي تقل أعمارهن عن 20 وتزيد عن 35 يزيد احتمال إنجابهن لأطفال متأخرين في النمو. يعني عندي أطفال عندهم مشاكل جسدية تقع عمره. هذا الكلام يا جماعة ما تخافوش، أنا بقول لكم كمان مرة، أنتوا كلكم كلام نسبي مش أكيد. كلكم بقول لكم ما تخافوش. هذا كان قبل التطور العلمي، التطور التكنولوجي. اليوم الست بتقعد امام جهاز، بتقعد الست امام الجهاز وشوف ابنها جنينها عنده مشاكل ولا ما عندوش، عنده تشوهات ولا ما عندوش، ايش لونه، طول، حجم. يعني في رعاية صحية للأجنة عالية جدا. هذا كلام قديم. فأنا بقول عمرها 26 أو 36 أو 38 أو 45 وحملت، في رعاية صحية لها، في رعاية صحية لها، ما نخاف. لكن ناخذ هذه المعلومات نستفيد منها، ناخذ هذه المعلومات ونستفيد منها.